شوف هنايا هذا لارتيكل هذا سي اون اكسبيريونس ماشي اون اكسبيريونس اون ايتود داروها ديرنييرمون دي سوسيولوج ولا دي بسيكولوج باش يشوفوا لا ديفيرونس اللي كاينه في التفكير هنا في الالمان ما بين لي زالمون تاع ليست ولي زالمون تاع الويست ويشوفوا كيفاش عادي يفكروا. داروا واحد ليكسبيريونس تري انتريسونت جو في تلا راكونتي. واش يقول دابور هنا هذا لو تيتر هذا اللي راك تشوفوه هنايا Falsche Moral, Sozialismus fördert Unehrlichkeit. Falsche Moral, ça veut dire une mauvaise morale. La morale, c'est الأخلاق عادي le socialisme عادي يقتل الأخلاق تاع العباد. Au même temps, il fait une promotion ou là il soutient ou même il provoque la malhonnêteté. يقولوا العباد malhonnête. Pourquoi? Parce que le socialisme, lorsque في الفساد هذا اللي نقول لك يبدا من الفوق, il n'y a pas confiance entre le citoyen ou الفوق. Donc نتايا باش تلحق البوت تاعك, باش تلحق المقصود نتاعك, toujours تحوس تريشي, تكذب. Donc à peu près, lorsque كي تعود تسيي تريشي, tu peux pas travailler sérieusement. Donc ما تكونش actif. تولي تعود تسيي كان كيفاش تلحق البيت تاعك بار بالسرقه بالكذب اتسيتيرا. الو درك هذه الاكسبيريونس درك نحكيها لك ونحكيها كاع الجزائريين ونحكيها لهذو اللي راهم يحسبوا باللي الشعب الجزائري لازم هو اللي يتبدل باش يلحق الفوق. لا لازم تبدا من الفوق باش يتغير لتحت. سينون سي با بوسيبل. هذه جامي صارت في اي بلد. توجور يبدا التغيير من الفوق ولا حتى تطيح هذاك الفوق. يا اما يبدا التغيير من الفوق ولا يطيح هذاك الفوق ومن بعد يكون تغيير. مي باش يتغير الشعب من الفوق من التحت باش تغير الفوقانيين هذه ما صارتش في اي بلد. الا غلطتي وريها لي, وري لي ان اكزومبل, دون موا ان اكزومبل. انا جو في تسيتي ابري دوتر اكزومبل. لا شوف درك هذا الاكسبيريونس هذه نحكيها لك. شوف روحوا لبرلين. في برلين كاينين تما سي لا فيل وين كاين لو بلوس تاع لي جون تاع لاس ولي جون تاع الويست اللي عايشين اونصومبل. الوغ ils ont abordé des citoyens هكذا في الطريق, عطا لهم داروا لهم واحد اللعبه ان جو. لو جو هذا سي ان جو دو دي تاع الدي. لو دي سي ان فورم دو كوب اللي عنده 6 فاس ولي 6 فاس هذوك عندهم لي بوان من 1 حتى ل 6. قالوا لهم دركا نعطي لكم هذا الدي هذا ترميوه فو جوتي لو دي هذاك ومن بعد ابري تعودوا تحسبوا لي بوان ترميوه. كل واحد عنده الدروه يرمي الدي هذاك 48 خطره 48 فوا. وكي يرمي هذاك الدي هذاك يعود يحسب لي بوان اللي يجيبهم. على فان ابارتير دون سيرتان سوم تاع لي بوان يعطوا له يربح اونتر 1 et 6 euros. Ils vont leur donner 1 euro ولا 2 euros ولا 3 euros ولا 4 euros حتى ل 6 euros. بصح واش قالوا لهم؟ وهنا شوف اسمع باش تشوف كيفاش يعني داروا باش يشوفوا كي اونيت وكي مالونيت. قالوا لهم مقبل ما ترمي هذاك الدي هذاك افون دو جوتو لي دي هذاك لازم لك تفكر دابور واش هي لافاس اللي راك تدي, لافاس اللي يطيح عليها الدي ولا لافاس اللي تكون من الفوق. باسكو الدي كي ترميه يطيح باغ اكزومبل نقولوا يطيح لافاس التحتانيه اللي يطيح عليها سي باغ اكزومبل لو 1 صافو دير الفوقانيه يكون 6. الا طاح على 2 الفوقانيه يكون 5. الا طاح على 4 الفوقانيه تكون 3. دونك هذه هي لا دونك هو قال لك كي ترميها لازم انت مقبل ما ترمي تخمم بصح ما عندك الضروه ما تقولناش واش فكرت حتى ترمي. ستادير اون فوا كو جوتي لو دي هذاك قول واش من لافاس اللي ديسيدي تديها. دونك سافو دير هنايا هذاك لو سيتويان اللي يلعب عنده لا بوسيبيليتي يكذب. يرمي باغ اكزومبل نقولوا باغ اكزومبل يرمي الدي هذاك ويكون باغ اكزومبل فكر يدي التحتانيه, يرمي وفكر يدي التحتانيه. الور يروح يرميها ومن بعد كي تطيح باغ اكزومبل نقولوا الفوق 2 والتحت 5. نو الكونترير التحت 2 التحت وال5 الفوق.
وهو خمم يدير التحتانيه. دونك الا كان اونيت يقول فكرت ندير التحتانيه باسكو سي سكي لا بونسي اي سا ساري 2 لو بوين يدير 2 بوين. مي الا كان مالونيت يكذب يقول فكرت ولو قال ندير فكر يدير التحتانيه يقول لهم ندير الفوقانيه باسكو 5 هذاك سي بلوس 2 بوين. دونك بهذه الطريقه بالمويان هذا بعد لا فان باسكو كي ترمي 40 فوا 48 فوا نورمالمون يا اون مويان هكذا بيبري شحال تجيب. الور وهذوك لي سيتويان هذوك اون بلوس عطاو لهم ان فورمولير قالوا لهم لازم تكتبوا الاسم نتاعكم وتقولوا وتكتب وين كنت ساكن لي 10 ديرنيير زاني هذو 10 سنوات الاخيره وين كنت ساكن. تدير باش يشوفوا الا كانوا ساكنين في لي ريجيون تاع لاست ولا كانوا ساكنين في لي ريجيون تاع الويست. اي او ميم طون ثاني كاينين اللي يسكنوا في لاست باغ اكزومبل وبعد ان سيرتان طون ديميناجاو c'est-à-dire dans les 10 dernières années هذه وسكنوا سيرتان طون في لي ريجيون دو الويست. ولقاو لو ريزولتا هذوك اللي كانوا ساكنين اللي سكنوا غير في لي ريجيون دو لاست وعايشين غير في لي ريجيون دو لاست وين كاينه مازال العقليه هذيك تاع السوسياليزم تاع لا ديكتاتور. لقاو هذوك اللي عندهم لو بلوس دو بوان لا ماجوريتي هذوك اللي عندهم لو بلو او لي بلو هوت سوم تاع لي بوان هما اللي سعوا لو بلوس. هذوك اللي كانوا ساكنين في لي ريجيون دو لاست ومن بعد سكنوا كيلك زاني في الويست هذوك لقاو عندهم دي موين موان ان بو موان. بصح هذوك اللي كانوا ساكنوا غير في الويست ستادير اللي عايشين دون l'Allemagne de l'Ouest هذوك عندهم لو موان دو بوان كاع يكفيهم ils ont le moins de points. Donc ils se sont rendus compte que هذوك اللي ساكنين في اللي مازالوا عايشين في الموند هذاك تاع لايرديا et pourtant رانا 24 ans après مازال عندهم العقليه هذيك تاع الكذب تاع لا مالونيتي. وهذوك اللي سكنوا شويه تما ايزون كيتي لي ريجيون دو لاست ودخلوا دون لي ريجيون دو الويست بدلت شويه العقليه تاعهم ولاو بلوز اونيت تدير عندهم ان بو موان ما عاد يكذبوا شويه. وهذوك اللي عايشين غير في الويست هذوك مش عاد يكذبوا. Ils ont le moins de nombre. C'est comme ça qu'on a pu, donc, par l'expérience هذه باش نفهم لك يا سي محمد باللي لا بوليتيك سورتو تاع لا ديكتاتور عاد ترجع العبد كذاب، عاد ترجع العبد لي سيتويان مالونيت، عاد ترجع العبد سراق، عاد ترجع العبد عاد تنحلوا الاخلاق نتاعو يتنحاو لي فالور هذو كاع تاع الاخلاق ولونيتي لو ترافاي لو سيريو فوالا باسكو داخل الاخر لا بوليتيك تاع لا ديكتاتور ثاني عاد تيليميني لا سي ديليميني البلوس ليسبري تاع لا كريتيك. ما تكونش لا كريتيك في عند العبد. Je vais te citer donc encore un témoignage, un exemple. Dernièrement, j'ai discuté avec un Algérien que je viens de connaître. Il travaille comme interprète عند واحد le bureau. Il travaille في le domaine de la médecine. Il interprète pour les malades qui viennent des pays تاع الخليج, les pays du Golfe, le Qatar ou le Koweït ou les Émirats arabes unis, etc. Il interprétait les malades dans les hôpitaux. Alors j'ai fait sa connaissance. Moi, c'est-à-dire j'ai fait sa connaissance parce que je travaille entre autres dans le domaine le marketing ou interprète. C'est-à-dire dans un moment où on a commencé à discuter, j'étais pressé, je pouvais pas discuter ma match, j'ai voulu faire sa connaissance, je venais de le connaître, après je devais le quitter. La prochaine fois dans un moment où on était un peu plus relaxé, la dernière fois je pouvais pas aller discuter avec toi, je pouvais pas prendre mon temps, etc. parce que عندي واحد الخدمة لازم نخدمها. قال لي oui je sais, je te comprends bien. حتى انايا il m'arrive comme ça des fois كيكون هكذا dans des situations كذا ويكون عندي خدمه ونتلاقى بواحد ما نطقش je peux pas prendre mon temps باش نقصر معاه ولا نكون اليز معاه طونك ما خدمتش هذيك الخدمه هذيك.
ومن بعد ابري سقسيتو قلت له سي انتريسون، قلت له علاه حنا درك في لي زالجيريان كي نتا كي انا هنايا كي رانا هنايا اون بونس كوم سا اون لا ريسبونسابيلتي في الخدمه اوني اكتيف اون ترافاي سيريوزمون في البلاد لا. قال لي شوف، قال لي لو بروبليم عندنا et là il a cité un point très intéressant donc نقوله لك. قال لك سيك حنا عندنا ما كاش ما عندناش l'esprit de critique. l'esprit de critique هذاك نسيناه راحنا. وانايا je dirais هذا l'esprit de critique il a été tué نحاوه il a été éliminé par كاع هذوك اللي جاو حكموا علينا ومع هذا او ميم طون مع البوفوار هذا تاع توت لي ديكتاتور عادي ينحوا ليسبري تاع لا كريتيك. ومن بعد ابري قلت له سقسيتو باسكو واحد يخدم مع لي بيي دو غولف، قلت له وهذا لي بيي دو غولف هذو كيفاش يعني انت كيفاش تما عاملين العباد هذو يا تو ترافاي افيك. تعرف واش قال لي؟ قال لي تمايا، قال لي هذا لا كريتيك هذه ما كاش كاع، قال لي الا ايتي اونتيري مدفونه لا كريتيك الاخر ليسبري كريتيك هذاك دفنوه مدفون اونتيري باسكو تمايا سي اونكور كي بير كو الجيري ولا لا ليبي كوم il y a plus de moyens عاد يشيروا الشعب هذاك تاعهم يعطوا لهم ils ont tous les moyens et même يبعثوهم ليترونجي كونت يا دي سون مالاد يعني اتان دي مالادي هكذا غراف ولا ديفيسيل يعني باش يطريتيوهم في بلادهم يبعثوهم لي بيي هذو يجوا لهنا لالمان يروحوا لا فرنسا لي ايتازوني اي سي ليتا كي باي ils ont les moyens donc après تمايا ليسبري تاع لا كريتيك تنغلق والعباد ما ولاو ما يفكروش. العباد هذوك تمايا افيك تو لي مويان كيلزون ما راهمش يتقدموا. ما كاش العباد ils ont pas des gens intellectuels ما يخدموش ils sont passifs pire que les Algériens. كيما لي ليبيان اوسي لا ميم شوز تالمو غادي يشريهم قدافي بليس كو تما غادي يشريوهم بليس كو في الجيري. تما في ليبي ما كاش كاع اون جامي كونو هكذا دي بونسور دي انتيليكتويل دي جون هكذا اللي يبانو نسمعوا بهم يفون كيك شوز ما كاش باسكو الشعب هذاك il a été paralysé par le fait que عاد يشروهم. وحنايا بلوز او موان هي اوسي هذيك لا بوليتيك سورتو لي ديرنيير زاني هذو ابري البرينتون راه الشعب الاخر لو بوبل ليطا راهو يشري في الشعب اوتونك بلوس تعود تشري الشعب هذاك بلوس تشري لا بي هذيك عنده بلوس تو لو رون باسيف يولي تباراليزا. الو الشعب هذا بوليتيك هذه راهي باراليزاتنا باراليزي الشعب هذا. دوك سي جوست ان اكزومبل. نزيد لك جوست peut-être un exemple encore que j'ai vécu باش نفهم لك بليك انا لي تيموانيج هذو سوا دي شوز اللي راني قريتهم لي كوم لي تيوري هذو اللي راني نحكي لك عليهم كوم لي زيتود هذو اللي راني نحكي لك عليهم وكوم لي زيكسبيريونس اللي راني عشتهم مع الناس. هذا واحد الخطره تلاقيت افيك ان بولوني. البولوني هذا كنت نقصر معاه انا كنت جو ديسكوت افيك لي جون دوطر بيي عاد نسقسيهم كيفاش بلادكم ليكونومي تاعكم لا بوليتيك كيفاش العباد كيفاش الشونجمون ايتترا. سي كوم سا كو جابرون ديريكت من العباد دي فوا. الور قلت له دركا نتوما كي دخلتوا لا كوميونيتي اوروبيان تا صافي كوم ماتنون صافي 22 ans après ou 20 ans 22 ans après قلت له اسكو دركا يعني يا شونجمون في النيفو دو في تاعكم؟ قال لي وي بيان سور. قال لي مي ما مازال ما لحقناش النيفو تاع الالمان مازال. قلت له اسكو العقليه تاع العباد تبدلت سورتو في الخدمه؟ بوزيت له ديريكت لا كيستيون هذيك قلت له في ليسبري دو ترافاي تاع العباد اسكو تبدل؟ قال لي بيان سور بيان سور. وبعد عطاني تو سويت ان اكزومبل. قال لي شوف تروح باغ اكزومبل دون ان بيرو تاع هكذا تاع اون اوتوريتي تاع لي زوتوريتي تاعهم تدخل دون ان بيرو. قال لي الا كان سي ان جون سيتادير دو لا جينيراسيون هذه جون لا نوفيل جينيراسيون قال لي tu sûr يقوم بك يتعامل بك correctement il va te servir يعني le plus vite possible ou il va faire le travail يعني تاعو
propre, juste, correct. Gali Bessahi, là c'est un vieux, راك عارف, généralement il va prendre son temps, ما يشوفكش, ما يريسبكتكش, ما يضحكش معاك. Il va le faire كيما كان يعرفوا في l'époque تاع la dictature. Donc هنايا c'est juste un exemple اللي عطالي باش يفهم لي بلي la nouvelle génération elle a changé ولا l'ancienne génération مازالها كيما كانت بكري في السيستم تاع le communisme, ça veut dire le système aussi تاع la dictature. هذا c'est juste un exemple. Donc ici خونا باش نولو la question اللي راك تقول فيها le changement que pour le changement il faut que من التحت etc. Donc نعطيلك des exemples تاع des pays اللي بداو من الفوق et ça a marché et ça a marché même très bien. Parce que tu as تشوف غير la Libye ou la Syrie ou la Tunisie ou la Tunisie par exemple, il est dans le bon chemin. Ce qui se passe dans la Libye, il est difficile. Mais si justement quand tu بدأ من الفوق c'est plus facile. C'est نقولوا ماشي c'est plus facile, mais ce serait moins douloureux. ما يكونوش les douleurs كي تبدا من الفوق. كي تبدا من التحت العادي يمكن يكونوا لي دولور, يمكن اللعيبه دابري ما يتفاهموش بيناتهم, يبقى يفوار دي ابري دي غير, يكون دم لي سيل فوالا. دونك بور ايفيتي سا لو ميو كي تبدا من الفوق. داير شوف دروكا باش نعطيك ليكزومبل تاع لي بيي تاع لامريك دو سود. لي بيي تاع لامريك دو سود, الارجنتين, l'Uruguay, الباراغواي, البرازيل ايتترا. لي بيي هادويا بداو من الفوق. Il y a eu des mouvements. Donc je prends par exemple l'exemple تاع الشيلي. C'était une dictature atroce. Les dictatures هذو تاع l'Amérique du Sud كانوا plus dur que la dictature تاعنا حنايا. C'était plus dur على هذا الديكتاتور اللي نعيشوها حنايا. Mais نهار جا la volonté من الفوق, il y a eu un changement اللي صرا, اللي جاز, اللي راهو صرا, et بلا ما صارت لا فيولونس, بلا ما سال دو, و ils ont réussi, mais جات لا فولونتي من الفوق, جات لا فولونتي من الفوق. Bien sûr, il y a eu aussi la volonté des États-Unis. Et ben, donc par exemple, نعطيك juste l'exemple تاع هذا دوك البريزيدون هذا تاع l'Uruguay, هذا دوك سي البريزيدون اكطويل تاع l'Uruguay. هذا السيد هذايا il a été déjà un insurgé, un révolutionnaire, جاز في الحبس. ils ont essayé باش يطيحوا هذاك البوفوار القل, ما قدروش. نهار جات لا فولونتي من الفوق سيتي بلو فاسيل, من بعد ولا بريزيدون. يبقى هذا السيد هذايا 90% تاع الصالير تاعو غادي يمدو للشعب, غادي يمدوها دي زاسوسياسيون كاريتاتيف. قال لهم انا نستحق غير 10% تاع الصالير ويعيش دون اون ميزون هكذا نورمال, ماشي دون ان بالي ولا دون ان فيلاج مع العباد نورمال, يقعد مع العباد نورمال. Ben هذا c'est juste un exemple parmi donc les exemples. Le Chili par exemple c'était une dictature très dure aussi. Et ben après 90 quand il y a eu la réforme, هو ثاني صارت la réforme après que صارت لهم une crise économique exactement كيما في الجيري en 80 في 88 هذا 98 la fin des années 80 كي صارت لنا هذيك la crise économique, ناضوا الشعب etc. نقل le pouvoir, il y avait certains qui avaient la volonté باش يديروا le changement. Il y avait, c'était comme ça في الشيلي aussi la même chose. بصح في الشيلي ils ont accompli هذاك le changement. في l'Algérie il s'est passé ce qui s'est passé, وقالوا لنا زعما après on va continuer le processus تاع la démocratie, mais ils l'ont pas fait. Ils n'ont pas continué. هذاك صرا واش صرا. دونك ما نبلش واحد يقول لك باللي هما اللي كرياو الاسلاميزم, الاخرين يقول لك كيفاش كل واحد كيفاش يقول. mais dans tous les cas le résultat c'est que ما كملوش le processus de la démocratie. Dans d'autres pays, justement, qui m'a le Chili, eh ben, ils ont eu une crise économique qui m'a après, il y a eu une volonté, après, bon, avant Menhoum ou là après Menhoum, il y a eu d'autres pays, في l'Amérique du Sud اللي بدلوا تغيروا لي سيستيم تاعهم, ودركا راهم تري بيان. لي زيكونومي تاعهم غير لي ديباسي 4-5% تاع لا كرواسونس ايكونوميك كاع هذو لي بيي اللي غيروا. لو سول بيي
اللي راهم يسوفريو سي هذوك اللي قعدوا مازالهم سي دي ديكتاتور سي لا بوليفي اي سورتو لو فنزويلا او الفنزويلا دركا راهو لحقت له الرقبه دركا البروبليم اللي مع لا شوت دو بترول لو فنزويلا il va je suppose que العام هذا il sera obligé de s'adapter مع الاخرين de réformer la politique تاعو باسكو راهي لحقت له الرقبه راهم dans une crise économique énorme avec la chute du pétrole اللي راهو صرا هنايا اللي راهو نعيشوه دركا actuellement donc هذاك ils ont pas changé ils ont pas réformé donc ils seront obligés de réformer sinon il va y avoir une révolution تما هذه حتى واحد ما ينحيها. Voilà, donc هنايا سي جوست باش نفهم لك بلي كيا دي بيي اللي يبداو من الفوق كي تبداها من الفوق c'est mieux parce que ما تكونش لا violence et c'est ce qui est en train de dire هذا حمروش l'armée algérienne راهم يقولهم يا ودي لازمكم نتوما تقبلوها باش هكذا اي تاكومبانيو لو شونجمون هذاك تاكومبانيو لو شيلي باغ اكزومبل كي داروا لا ريفورم اي با باش ما يصراوش ما يصيرش الدم ما بين الشعب ما بين لي بارتي هذوك ايتترا باسكو انا عاود لك ان بوبل اللي ما يعرفش اللي عاش في ديكتاتوريه كي تريفورميه il n'est pas mûr ما يكونش عاقل ما عندوش هذيك لا كولتور تاع لا ديمقراطيه يعرف غير لا فيولونس يعرف غير يدافع على نفسه يعرف ما يعرفش كيفاش يتعامل كيفاش يكومونيكي مع اللي عنده دوتر زيدي كلوي donc ça crée des fois des conflits de violence. Donc هنايا كيما دوك هذا اللي نحكي لك لي كات تاع الشيلي يبقى هذيك لارمي هذيك لا اكومبانيي لو شونجمون هذاك حتى تستابيليزات الدعوه من بعد ابري لارمي لا دارت روحها للطرف وهذا اللي راهو يقولهم حمروش دركا لي جينيرو هذو راهو يقولهم نتوما لازم تقبلوا تا كومباني ولا شونجمون. Je suis tout à fait d'accord parce que c'est comme ça parce que sinon نهار إلا وين صارت une crise économique كيما تاع 86 يعاود ينوض الشعب بعد يفار دو لا فيولونس خاطر كي تبدا من التحت سي ديفيسيل c'est plus difficile. C'est là où il y a, même si je pourrais dire que l'Algérien, donc il a eu quand même un peu d'expérience, mais il est toujours possible que qui تبداها من التحت ici للدم تكون la violence. كي تبدا من الفوق c'est plus facile. ومن بعد après باش تبدل العقلية تاع العباد يا سي محمد هنا je te le redis une autre fois encore ça prend des années. Ça prend des années et des années, des dizaines d'années. العبد ما يطيقش تريفورمي لا بوليتيك ça peut se faire en 2 ans 3 ans mais باش تريفورمي العقل تاع العباد سي محمد ça prend des dizaines d'années. C'est comme ça. La réforme تاع التفكير هذاك اللي انت خدمته pendant des siècles مخدوم هذا الاسبري تاعنا مخدوم pendant des siècles مخدوم هكذا باش تعاود ترجعوه تريفورميه ما تقمش ماشي ça ne suffit pas عام ولا عامين ولا 3 سنين pas des dizaines d'années. C'est pour ça que كي تجي من الفوق c'est plus facile كي تكون une volonté تاع l'armée surtout باش هكذاك يكون الاخر ومن بعد ابري لو سوجي اللي راك تقول لي كابيليست لي اسلاميست ايتترا وي مي لي اكستريميست هذو موجودين في كاع البلدان تاع العالم dans tout le monde entier كان des extrémistes partout بصح لا بليبار تاع لي الجيريان سي با دي اكستريميست كاينين لي كابيليست مي ماشي كاع لي كابيليست سون دي كابيليست كاين لي اسلاميست مي ماشي كاع لي الجيريان سون دي اسلاميست. Il y a des gens, donc la Tunisie, ils ont trouvé quand même un moyen de communiquer de Rahom sur la bonne voie. Donc, je pense qu'ils est comme ça. Ou Kainin, في بلادنا aussi des gens intellectuels, des gens, les Rahom, donc ils quittent l'Algérie. 4000 jusqu'à 5000 intellectuels algériens, Rahom يروحوا par année le Canada, sans compter les pays الآخرين. عندنا لو بوتونسيال انتيليكتويال ما راناش من هذوك البلدان اللي ما عندهمش لا ماتيير غريز. حنا عندنا لا ماتيير غريز موجوده راهم في لي زيتازوني في الكندا هنا في الالمان في فرنسا دي ميدسان دي شيرشور رانا نشوفوهم شاكاني في لا ديسيني هذه تاع بوتفليقه خرجوا
2000 حتى ل 2010 وقيلا 840,000 Algériens qui ont quitté l'Algérie. Ou parmi les 840,000 هذا, il doit y avoir quelques centaines de milliers, c'est des intellectuels. C'est des intellectuels اللي راهم يخدموا في او ميفوليو لي دوطر بيي. فوالا, هذه هي سي خونا عصام. والسلام عليكم والسلام لكل الجزائريين وازل في الاول. نتنمر.